بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. حياكم الله يا أبنائي. كيف حالكم؟ طيبين إن شاء الله. اليوم نبغى نبدأ في تعلم بعض مبادئ اللغة الصينية. في بعض الطلاب حضروا معنا قبل كذا، وفي ما شاء الله اليوم وجيه جديد، فأهلا وسهلا فيكم. طبعا نبغى نتكلم عن بعض النقاط عن اللغة الصينية. أن اللغة الصينية يعني ليس فيها حروف، ما فيها حروف، بس فيها رسمات. الرسمات هذه يسمونها خنزات. خنزة صح؟ ايوه خنزة باللغة الصينية ولا عربية؟ خنزة باللغة الصينية وعربية. ايوه بالصيني تنطق خنز بالصيني. بالعربي ممكن نقول خنزة، ما في مشكلة. هل اللغة الصينية تعتبرونها لغة مهمة مستقبلا؟ مهمة؟ غير مهمة؟ طيب تجارة. طيب ممتاز. طيب فينا نقول بعض النقاط عن اللغة الصينية. بس طبعا عدد سكان الصين تقريبا 1,400,000,000 نسمة، تمام؟ فهي الأكثر تحدثا حسب عدد المتحدثين بها يوميا في العالم. وأيضا تاريخ اللغة الصينية تاريخ طويل جدا، يعني يمتد أكثر من 5,000 أو 10,000 سنة. طبعا برضو من النقاط المهمة يا أبنائي أن اللغة الصينية تعتمد على الصوت. حتى احنا إن شاء الله في البداية نبغى نركز يعني معكم على الصوت، كيف الواحد يتقن يعني الصوت الصيني، تمام؟ طيب نجي طيب الآن في حاجة اسمها التونز. التونز زي عندنا مثلا في اللغة العربية الفتحة والكسرة والضمة والشدة، تمام؟ أيوة هذه كلها التونز عندهم بالصوت. أنا يعني بقول الكلمة وراكم تكررون وراي، تمام؟ مثلا عندنا هنا ش شوفوا هنا كيف مايلة، صح؟ نقول ش هنا زي علامة السبعة، هذه كيف ننطقها؟ ركزوا معي يا أبنائي. حسن هذه ننطقها ش هنا ش شوفوا بعد ما نخلص الواحد يعني يعيد هذه، تمام؟ أنا بشوف من اللي يركز ويعيدها. طيب أبغى واحد يعيد لي، يختار أي يعني 4 ويعيدها واحد. لا ني تا ايوه كذا تا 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 تا
تا我كل واحدة لها معنى. تمام؟ طيب ني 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 و تا أبغى صوت تا ممتازين. صوت يلا ابغى واحد يوقف يختار اي وحده منهم ويقول هذه. يلا تفضل. ممتاز. طيب انا بقول يعني تبغوا ايش كذا هي لما تكون وضع يتغير معناها طبعا. يعني هذه معناها بيت وهذه معناها قرن يعني اختار مثلا، وهذه معناها مزور وهذه معناها زواج. يعني نفس الحروف نفس الشكل. الرسمات تختلف والتون النطق يختلف والنطق. جاء الحين ايش الفرق؟ هنا قلنا جاء كذا. ايوه هنا جاء. ايوه جاء هنا جاء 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 صوت عالي. جاء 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 ممتاز. خلي ابغاك تقول هذه جاء لا جاء ايوه ممتاز ممتاز. دا جاء ني اللي ورا نايم. ني هاو طيب هنا مع الكلمة ايش؟ ممتاز. طيب نبغى النطق الصحيح. تفضل. ممتاز. نقول ني هاو ما. ايوه يلا صوت. ني هاو ما ني هاو ما و يعني أنا نقول و خن خاو خن خاو أيوة نرتب صوت عالي. و خن خاو
كذا لا صوت عالي. ني هاو ما. ممتاز. من يقول زيه؟ بابا ممكن خاف. ني هاو ما. ممتاز. ني هاو ما. تركي. ني هاو ما. ما شاء الله. إذا حد سأل قال لك ني هاو ما يقول لك كيف حالك؟ طيب النطق الصحيح. طيب أنا بقول له نقول و خن خاو و خن خاو و خن خاو ممتاز. ني هاو ما و خن خاو ني هاو الجميع ش الصوت تعبان. ش تشوفون الحركة اللي أنا أحدث فيها؟ ركزوا بالحركة مع النطق. طيب أبى أسأل سؤال من مستعد يجاوب؟ طيب أنت أبغاك تقرأ لي هذه. ممتاز. ني ممتاز. طيب خنبشي أبغاك تقرأ لي هذه. لا ايوه ممتاز. مين كمان يبغى يشارك؟ طيب صالح اعطينا هذه بس ركز فيها. هذه ش ممتاز. والله ما شاء الله عليكم ما شاء الله تبارك الله. اللي لابس ابيض هناك اعطيني هذه الكلمه. لا اول شيء ركز على الحروف. الحين الحروف جيا. طيب نقراها مع التونس. لا نقول جيا. كلنا نعيدها مع بعض. جيا. طيب ممتاز. بالضبط. طيب نقراها بالتونس. نقول هنا الأولى تا. ممتاز. ايوه هي دحين الكلمة هي دا. طيب اللي دحين لما نضبطه اللي هو الحركات هذه. معليش بس هو دا ولا دا. ايوه بس انه السنين تكون كذا دا كذا حتى يعني ما هي مغلظة بين الدال والتاء. ايوه دا كذا دا. تمام. طيب وش اسمه؟ شوف يا اخي تفضل يا اخي. يمنع من عبادته ورود السفاري من المدرسة. طيب يا سعود انا ابغى ترفع صوتك وتجيب هديه بالنطق كويس. انا بقولها اول مره. دا عيدها. لا دا ايوه دا ايوه
لا. ايش الفرق بين هذه وهذه؟ انا اقول لك هنا نقول تا، هنا تا تا تا. طيب عيدها بصوت عالي. كذا تا تا. لا تا تا. ني. الأولى نقول ني. أيوة ني. أيوة ني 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 ني. ممتاز. طيب كلنا مع بعض، كلنا مع بعض نبغى الفصل يهز مع المشي. ش ش ش ش ش ش دا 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 جا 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 ني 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 wo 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 ta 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 ch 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 da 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 ja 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 ni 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 wo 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 ta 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 ta. تفضل. بس احنا عرفنا الاشكال، ايش معنى الكلام اللي بنقوله؟ فمكتوب. انا اقول لك احنا الان هو سؤال ممتاز. احنا الان ما بنتكلم فنان يعني في الرسمات، هذا شكل الرسمه. زي مثلا هذه الاولى معناها اكل. ش ايوه ش. في معنى ثاني للش اللي هو سياره. نفس الحروف بس الرقم التونسي يختلف. بس كيف يفرقوا بينها طيب؟ ها؟ تقول نفس هذا يكون سيارة؟ الرمز يختلف. ايوه بس نفس الشكل. لا التون يختلف. ايوه نفس الحروف مثلا سي اتش وهنا اي في معاها اي. طب الرمز يختلف ولا يتشابه؟ الرمز اكيد يختلف، الرسمات تختلف. عشان كذا احنا في البدايه نبغى نركز على الصوت. لما الواحد يعرف يقول الصوت هذا بعدين نبدا نشاور يعني مراحل اخرى. في احد عنده سؤال؟ اي سؤال ما في مشكله. تفضل. الرسمات هذه تعتبر حروف؟ لا، الرسمه كل رسمه بكلمه، كل رسمه بكلمه. الحروف هذه تسهل انك تنقد الرسمه. هذه الحروف الان اللي احنا ندرسها اسمها بينين. بينين الحروف تسهل كيف ننطق الكلمات. تفضل. ايوه خمس. دحين الحركات ايش نسميها؟ اسمها تونز. ايوه تونز. ايوه الحركات هذه كلها اسمها التونز. طيب نايتونز. صراحه اليوم ايش سمعتوا؟ نايتونز. ايش اللي سمعتوا كذا؟ خمس. كيف الفرق بين الكلمات والجمل؟ ممتاز ممتاز. تفضل. انه نقرب طريقه الاصوات على حسب الحركه الموجوده. ممتاز. وانه الحركه تاثر يعني تغير حتى في المعنى. ممتاز. في احد عنده ملاحظه؟ طيب نبغى نعيدها الان برضو مع بعض. صوت عالي نبغى. ش ش ش ش ش ش ش ش دا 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 جا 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 جا
جا جا ني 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 وو و وو و وو و وو و تا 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 ch ش ch ش ch ش ch ش da دا da دا da دا da دا جا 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 ني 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 وو و وو و وو و وو و تا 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 ممتازين دقيقة ch ش ش ش ش ch ش شا لا ch ش ch ش ch ش ch ش ch ش ch ش ch ايوه ش ايوه ش لا على الأخير ch ش ch ش نعيدها ch ش ch ش ch ش ch ش طيب يا اخوان الله يعطيكم العافيه وانا صراحه اشكركم لحضوركم اليوم واهتمامكم وحبكم للغه الصينيه. اسال الله ان يوفقكم جميعا. الله يبارك